السلام عليكم يا البنات. اليوم ندير لكم تليتلي على الشكل مقلوبة. هاروك هاولا تليتلي البنات، لسان عصفور تبع كيما هكا. انا ندير غير ال bol، كل واحد على حسب العائلة تاعو. كاين يديروا جوج les bols، كاين يديروا ثلاثة، كل واحد كيفاه. alors البنات نصحنو حتى يولينا marron، يولينا قهوة. صحنوها هكا البنات كما هكا. ودرت ثاني الماء باش كي نسحنو هذا يولينا marron نطيبوه في الماء. donc البنات حتى يولينا كما هكا، شوفوا هي البنات marron. دروك نطفو عليه يا البنات، دروك نديروه هنا باش يطيب، نخليه واحد نص ساعة يا البنات حتى يطيب. هاني البنات نخليه هكا يطيب واحد نص ساعة، على خاطر كي صحناه كيما هكا يشد طياب يا البنات واحد نص ساعة. دروك يا البنات نروحو نديرو la sauce انا وياكم. نديرو la sauce تاعنا، نديرو الزيت قبل ونزيدو ملعقة تاع الزبدة هكا يا البنات. دروك عندنا اللحم، اللي يحب يدير الدجاج يدير، اللي يحب يدير اللحم يدير، كل واحد واش يحب. هكا البنات ولا كيما هكا البنات هكا. دروك نخليه يتقلى شوية، كي يتقلى كيما هكا نزيدو له حبه بصل هما كيما هكا، نزيدو جوج حبات تاع ثوم ولا ثلاثة مفرومين، نزيدو راس الحانوت، نزيدو فلفل كحل، نزيدو les épices spéciales تاع الحب، ونزيدو حبه جنجبيل. انايا يا البنات نموت على الجامبو، ها اللي ما يحبش الجامبو ما يديرش. ونزيدو شوية تاع الكركم. دروك يا البنات يتقلى مليح مع les épices تاع كيما هكا يا البنات. كي تقلى يا البنات كيما هكا واحد 10 دقائق يتقلى كيما هكا يا البنات. دروك نزيدو له الماء هكا يا البنات هكا. دروك يا البنات نغطى عليه حتى يطيب واحد نص ساعة ونرجع لكم. دروك درنا ملعقة تاع الزبدة ونزيدو شوية اللحم، غير شوية، اللي عنده سكالوب يدير سكالوب، غير شوية بقالي من اللحم وقطعتوه كيما هكا. دروك ندير sauce blanche اللي كليت ليا البنات اللي لسان عصفور. دروك نقليه كيما هكا تقلى مليح، نزيدو له فلفل كحل وملح وكركم و les épices spéciales لي اللحم وشوية تاع ثوم. دروك نتقلى غير البنات كيما هكا، تقلى مليح باش يعطينا البنه. هكا البنات دروك البنات نزيدو الحمص. انا يا البنات عندي الحمص طاب ما ديروا بالك ديروا الحمص ما طابش يا البنات، ديروه طاب. انايا طاب يا البنات، غير نديرو له la crème fraîche وشوية fromage râpé ça y est. نتقلى ثاني مع اللحم الحمص كيما هكا. دروك البنات نزيدو له la crème fraîche، واحد كاس تاع la crème fraîche. هاكا البنات كما هكا. نزيدو fromage râpé، اللي ما يحبش يزيد fromage râpé يا البنات ما يزيدش، ديروا له كما هكا même pas 5 دقائق نطفو عليه يا البنات. ça y est البنات، خليت la sauce تاعنا تاع اللحم واحد نص ساعة الى 35 دقيقة. دروك ça y est طاب اللحم يا البنات، نقلعوه منا. اما هذه la sauce يا البنات، نجبدو التليتلي تاعنا تيجي يا البنات طاب. التليتلي تاعنا طاب يا البنات، غير يكمل شوية في la sauce هذه. la sauce هذه يا البنات. أركي البنات هذه la sauce تاع اللحم فيها البنه بزاف، نخليها هنا تشرب الماء تاع la sauce هكا، ونزيدو لها fromage râpé. تجي البنات تهبل فيها كلشي البنات، فيها كل surtout في رمضان البنات راه جاي سيوها. أركي البنات نخليها تشرب كاع la sauce تاعها، كي تشرب la sauce ومن بعد نرجع لكم كيفاش نديروها في الصح باش ندخلوها للكوشه يا البنات. أركي البنات التليتلي تاعنا طاب، شرب la sauce اللي درناه. شوفوا يا البنات، شوفوه ما شاء الله. عندنا la sauce blanche اللي درناه واللحم اللي طاب، وعندنا plat تاع كيكة، اي plat عندكم يا البنات ماشي الشرط هذا. اروك نديرو هكا يا البنات النص تاع التليتلي هنا هكا يا البنات هكا هكا. هكا البنات نزيدو la sauce هذه كاع هنا يا البنات، كاع هكا هكا يا البنات، شوفوا كاع هكا. البنات نزيدو النص اللي بقى كيما هكا هكا يا البنات هكا هكا يا البنات هكا هكا. شوفوها شوفوها. دروك نجبدو اللحم اللي درناه هكا. أروكي البنات ندخلوه للكوشه لمدة 15 دقيقة، كلشي طاب يا البنات، غير يشرب شوية هذوك la sauce اللي درناهم يا البنات. من بعد نرجع لكم في الصحن التقديم ان شاء الله. دروك البنات ça y est خرجته من ال four، شوفوه كيفاش جا يا البنات، اللحم محمر وتليتلي جا ما شاء الله. دروك نسيو انا وياكم كيفاش جا يا البنات، بسم الله. شوفوه يا البنات ولا اروع. شوفوا يا البنات، ان شاء الله يعجبكم وتسيوه يا البنات ان شاء الله يا رب.